السلام عليكم. اليوم غادي نديرو la recette تاع غريبيه بالكاوكاو، تجي بزاف شابه وسهلة، تقدروا ديروها في العراس والمناسبات. La recette غادي نسحق كيله زبدة دايبه، خليتها تغلي، من بعد قلعت لها داك الماء، خلوها تبرد تدفى مليح، ما ديروهاش حامية. نزيدو عليها la vanille، نزيدو عليها كيله سكر glacé ونخلطوهم غاية. زدت كيله مشي معمره كاوكاو محمص ومرحي ونخلطوهم. وهنا قليت الفرينة، خليتها بيضة شوية باج، ما ديروها ما تحرقوهاش بزاف، ونديرو غير بشوية ونلمو بها العجينة تاعنا حتى نتحصلوا على عجينه تتلم. هنا خدمت بهاد ال moule. العجينة غادي تجيكم شوية تفتت، ما تخافوش منها، غير زيروا عليها بيديكم، زيروا غاية باش تخرج لكم الحبة، يخرج لكم الشكل شباب. وهنا غادي نطيبها مده نص ساعة. كي نحمي الفرن نعاود نقص له 120 ونطيبها، وكي ما نتوشوهاش حتى تبرد، ونديكوروها بالشوكولا مرابيه ولصقتها بالغراء الغذائي.